powder، blush كريمي. شوفي الثبات طول اليوم غير طبيعي. تقدري بعد توصليه شوية لفوق لأنه موضة أو ترند عند البنات، فبهالطريقة ممكن شوية هنا. الدرجة over over، فيها أنوثة مو عادية بصراحة. بصراحة هاللون يعني مو طبيعي، مو طبيعي أبدا أبدا. دلوقتي احنا okay هنستخدم ال tint الأحمر. okay فرح الهادي، وين نحطه؟ هنا صح؟ okay وبعدين هنستخدم ال lip كليفر، وتقدروا تزيدوا بنات احمر من داخل الشفايف اذا تبون ان تعطوا volume اكتر، زيدوا احمر من داخل. طبعا مرينا المكتب، خلصنا وايد اشياء حلوة، وبس ابي اذكركم انكم تلحقون على الاشياء الحلوة اللي عندنا في by ادم. طبعا عندنا هذه الاشياء الاعلى مبيعا اللي هي collection البامبو السادة، في عندنا collection نوحي هذا لما انولد، collection ال winter، وايد اشياء حلوة تقدرون تطقمون معاها مع الصدريات. هذه ايدد اشياء نازله اللي هي البجايم، شوفوا طبعا هذا حق ال newborn لعمر سنتين، وعندنا اللي لكم كذي قطعتين بنطلون و top من عمر 3 سنوات ل 14 سنة، وطبعا هم collection ين الحوت وال royal. هذه هم بعد عندنا بيجامه الكبار، هذه ما توفرت. لا okay ما يخالف، ننطر الاشياء الحلوة. عندنا هذا الروب موجود متوفر من collection الحوت، وايد اشياء حلوة تقدرون تسوون mix and match مع عيالكم، انتوا تلبسون وعيالكم، وبنفس شوفوا الوقت في الجمال اشياء والدلال. تجنن حق البنات. شوفوا ان شاء الله soon. طبعا في عندنا collection ال birthday، هذا حق اعياد الميلاد، متوفر هم بعد لعمر 7 سنوات. وفي عندنا الفوط هي لكم كذي صدريه مع الفوطه اللي تنلبس، او اذا تبون تاخذون هذا حق ال newborn اللي الفوطه اللي تنلف. وطبعا هني collection ال blankets الحلوة مالتنا، تكفون بس دقيقة خل اوريكم الخام ايش كثر بارد وحلو وينن ويفتح النفس. هذا blanket تبون تسوونه مهاد، يعني كل شيء تقدرون تستخدمونه باكثر من طريقه، غير طبعا لقطة الصدريات والجناط مالتنا، brand كامل متكامل حق كل العائلة وحلو حق هدايا.